تلفن لي باسم وكان سكران، قال لي دانيا أنا بحبك. باسم بحبني إلي. إن شاء الله السلام تخبريني إياها هلا. وتجوز أختي لأنه بتشبهها. مصيبتها صارت أكبر منها. بس أنت مثل طلعت أنا كمان. مش هذا المهم هلا. ولك كيف مش مهم؟ كيف؟ شو عم تحكي أنت؟ شو في بينك وبين هيدا الضابط؟ يا ويلي يا ويلي على قلبي أنا، يا ويلي. برداني أنا. ولك كانت تعرف حنين، كانت حاسة إنه ما بحبها. يوميا بعد الأخبار على MTV.